السلام عليكم ورحمة الله مشاهدي الكرام. أي واحد شاف هذا الفيديو دير لنا متابعة، وشكرا للجميع. اليوم مقابلة كبيرة وعالمية للمنتخب الوطني المغربي ضد مالي. هذا المنتخب ضد هذا المنتخب، منتخب مالي الخوت اللي كتعرفوا عليه هو منتخب كبير في القارة الإفريقية، منتخب اللي كيلعب كرة، منتخب اللي عنده نجوم محترفين في أوروبا، منتخب اللي عنده صيت في افريقيا. غادي يلعب مع المنتخب ديالنا الوطني المغربي اللي حتى هو رابع كأس العالم، نجوم عالميين، نجوم كيلعبوا في اكبر فرق في اوروبا. وان شاء الله الرحمن الرحيم على حسب التخمين ديالي غادي نربحوا ان شاء الله الرحمن الرحيم ب3-1. التخمين ديالي اننا المغرب غادي يربح مالي ب3-1. واي واحد عنده شي تخمين قبل المقابله يقولوا لنا في لي كومونتير، ويعطينا الراي ديالو في النتيجه، ويعطينا في الراي ديالو في التشكيله، ويعطينا الراي ديالو في جميع اللاعبين والتيران اللي غيلعبوا فيه وفي الجمهور. وكنتمنوا ان شاء الله الرحمن الرحيم الفوز للمنتخب الوطني المغربي. الفوز كنتمناوه يكون بنتيجه وباداء وفرجه نمتعوا عويناتنا، وكنفتخروا بالبلاد ديالنا. الحمد لله، الحمد لله. تنظيم مستوى عالي، تنظيم كبير، تيرانات عالميين، المواصلات موجودين، كل شيء موجود الحمد لله، كل شيء متوفر، كل شيء وفرته الدولة الشريفة المغربية لهذا الكان باش يكون من أفضل وأحسن وأجود تنظيم في القارة الإفريقية. وصعيب ثم صعيب أنه يتنظم كان بحال هذا الكان هذا في أي دولة إفريقيا، بهذه الجودة ديال التيرانات، بهذه الجودة ديال المواصلات، بهذه الجودة والجو ديال البلاد. ما تنساوش الجو ديال البلاد اللي لعب يعني خلى جميع الفرق الإفريقية تبان على واحد المستوى عالي ديال الامكانيات ديالها، لان الجو ديالنا الجو زوين، جو مبرد، ما كايناش ديك الحراره اللي كنا اكتشفنا هذاك العام الكانديدات في لاكوت ديفوار. كانت الخنقه تما، كانت الحراره. هنا جو بارد، جو زوين، يعني جو ديال الكره صراحه وديال المتعه الكرويه. من هذا المنبر كنتمناو ان شاء الله الفوز ثم الفوز ثم الفوز المنتخب الوطني المغربي. وهاتوا المغرب، هاتوا المغرب، هاتوا المغرب.